نور على الدرب، برنامج يومي يجيب فيه أصحاب الفضيلة العلماء عن أسئلة المستمعين. اعداد وتقديم ياسر ابن محمد الشيباني. تنفيذ محمد بن سعيد الشمري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم إلى هذا اللقاء من لقاءات برنامجكم نور على الدرب. يسرنا في مطلع هذه الحلقة أن نرحب بضيف هذه الليلة صاحب الفضيلة الشيخ عبدالله بن محمد بن الخنين، عضو هيئة كبار العلماء وعضو اللجنة الدائمة للإفتاء، والذي سيتولى مشكورا مأجورا الإجابة عن أسئلتكم واستفساراتكم فيها بإذن الله تعالى. باسمكم جميعا نرحب بفضيلته. أهلا ومرحبا بكم شيخ عبدالله. حياكم الله وحيا أخوة المستمعين. من الرياض هذا المستمع أبو عبد المجيد يقول في سؤاله: من المعلوم أن الهاتف والجوالات من نعم الله سبحانه وتعالى علينا في هذا الزمن، وقد أساء البعض استخدامه، فهل من كلمة حول هذه النعمة وآداب استخدامها؟ أحسن الله إليكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. لا شك أن هذا الهاتف وغيره من وسائل الاتصال الحديثة هي سلاح ذو حدين، وهي في جانبه الإيجابي نعمة على العبد المسلم إذا استخدمها استخداما إيجابيا ملتزما بالآداب الإسلامية في استخدامها، وربما كانت شرا على الإنسان إذا استخدمها باستخدام السلبي. والمسلم حري به بأن يستفيد من مثل هذه المنجزات الاستفادة الإيجابية، وأن يبتعد عن سلبياتها التي تؤثر عليه. وعلى المسلم إذا أراد من هذه الوسائل هو الهاتف، ولا شك أنه أيضا له فوائد على المرء المسلم: اختصار الأوقات، قضاء الحاجات الدينية والدنيوية، صلة الأرحام، إلى غير ذلك من الفوائد الإيجابية. ومما يحسن ويكمل استخدامه الالتزام بجملة من الآداب، منها اختيار الوقت المناسب. إذا أراد الإنسان اتصال بغيره فإنه يختار الوقت المناسب ويجتنب أوقات النوم والراحة والطعام والاشتغال بأمر من الأمور. وإذا رد عليك صاحب الهاتف وأخبر بأنه مشغول الآن فعليك أن تتقبل ذلك وأن لا تحمل في نفسك عليه. الله عز وجل يقول: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. ومن هذه الآداب أيضا التأكد من رقم الهاتف عندما تريد الاتصال، والاعتذار عند الغلط فيه. لأنك غلطت فتقول لمن اتصلت به: أنا آسف، النمرة غلط أو الرقم غلط ونحو ذلك. كذلك من آداب البداءة بالكلام من الطالب، ولا يسكت إذا اتصل بصاحبه، بل يبدأه بتحية الإسلام. الحذر، كل الحذر من السكوت. وإذا سألك المجيب من رد عليه قال: من المتكلم؟ فأخبره بنفسك على الوجه الذي تميز وتعرف به. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث جابر رضي الله عنه قال: استأذنت على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من هذا؟ فقلت: أنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا، كأنه كرهها. وكذلك عند ختام المكالمة تختمها بالسلام كما بدأت، كما هي سنة السلام عند
اللقاء وعند الافتراق. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا انتهى أحدكم من المجلس فليسلم، فإذا أراد أن يقوم فليسلم، فليست الأولى بأحق من الآخرة. وإذا كان أيضا المهاتف امرأة وقد كلمت أجنبيا فعليه أن تتكلم بصوت عادي لا رقة فيه ولا خضوع، وأن تقتصر على قدر حاجتها، فمتأدبة بآداب القرآن. الله عز وجل يقول: فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. وكذلك من آداب المهاتفة عدم الإطالة والزيادة على قدر الحاجة، إلا أن تجد من صاحبك الذي اتصلت به أنسا وارتياحا. وكذلك من آداب اعتدال الصوت عند الكلام في الهاتف، فلا يكون عاليا مزعجا ولا خافتا لا يكاد يسمع، مراعيا أيضا حينما يتحدث الإنسان أصحاب الأقدار وأن يعرف لهم قدرهم كالوالدين من في حكم ذلك. وقد قالت عائشة رضي الله عنها: بلغت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أنزل الناس منازلهم، كما في رواه أبو داود. فالمسلم كما قلت يستعمل الهاتف ويتأدب بآدابه ويحذر من محاذير تعد من سوء الأخلاق، منها تسجيل مكالمات من دون إذن الشخص الذي يهاتفك. وإذا حدثت أحد مثلا فلا تحادثه وسط ضجيج الأطفال وأهل الدار، بل ينبغي للإنسان الحفاظ على الصمت والحذر من استخدام الهاتف أيضا في ترويع الآخرين. فربما بعض الناس اتصل على بيت صديقه أو رفيقه أو أحد معارفه أو على أناس لا يعرفونهم ولا يعرفونهم أو يعرف صاحب الدار، ويلقي إليهم نداء كاذبا إما انتقاما من صاحبه أو ربما عدها بعضهم مزاحا، وبئس المزاح ما يحصل به الترويع وأذية الآخرين. الله عز وجل يقول: الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وكذلك الحذر من المعاكسات الهاتفية سواء كان ذلك مرسلا أو مستقبلا، فإن ذلك من المحاذير التي تعد من سلبيات الهاتف. ولكن المسلم كما قلت يحرص على الآداب ويجتنب المحاذير وتحصل ويحصل ما فيه من فوائد إيجابية. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. أحد الأخوة المستمعين الذي رمز لاسمه بنون حاء أرسل بمجموعة من الأسئلة. في سؤاله الأول يقول: فضيلة الشيخ، هناك من يطوف بعد طواف الإفاضة والسعي طوافا آخر يسمى طواف النساء، وأن النساء لا تحل إلا بعد هذا الطواف، ما صحة هذا الفعل؟ بارك الله فيكم. إذا كان الطواف والسعي الذي جاء به وطواف الإفاضة والسعي بعده للحج وكان متمتعا أو قائما فقد قام بالواجب، ولا يلزمه طواف سواه إلا طواف الوداع لإكمال أعمال الحج. نعم. أحسن الله إليكم. في السؤال الثاني يقول: هل يصلي الحاج صلاة العيد، وهل صلاها النبي صلى الله عليه وسلم في حجته؟ الحاج ليس عليه صلاة العيد، ولم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى صلاة العيد حينما حج صلى الله عليه وسلم. أحسن الله إليكم. في سؤاله الثالث يقول: عندما يكون مدير الإدارة حازما ودقيقا مع موظفيه في حضورهم وانصرافهم من أجل ضبط العمل ومنعا للتسيب وعملا بمبدأ الأمانة والمسؤولية، فإنه يقع في التشديد على الناس والذي نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. وفي المقابل عندما يكون متساهلا راغبا في التيسير عليهم يقع منهم التأخير والغياب والتسيب، ويقع هو في الإخلال بالأمانة والمسؤولية التي أوكلت إليه. ما توجيه فضيلتكم وماذا يفعل
مثل هؤلاء المدراء؟ الأعمال سواء كانت في المؤسسات الأهلية أو في المؤسسات الحكومية هي أمانة على الموظف نفسه، يجب عليه أن يؤدي الحق الذي عليه في هذه الوظيفة، بأن يقوم بها على أحسن وجه وأتقنه، يحافظ على دوام دخولا وخروجا، ويستغل أيضا أوقات الدوام للعمل المنتج البناء، وليحذر التسيب والإهمال في العمل، وأن يكون العمل إنما هو مستراح ومكان للنوم بدل أن يكون محل الجد والإنتاج. وبالنسبة للرئيس الذي يرأس مجموعة الموظفين أيضا عليه هو أن يقوم بهذه الأمانة، وأن يكون حريصا على حسن إدارة هؤلاء الموظفين بحيث يؤدوا الأعمال المنوطة بهم، فإنه لم يجعل رئيسا لهم إلا لأجل أن يؤدوا أعمالهم على وجه الإتقان، فيحثهم على أداء العمل وعلى الإتقان، وينذر من كان مقصرا أو مخطئا، ومن تكرر منه ذلك أيضا يتخذ في حقه الإجراء المناسب. ومن قام بإدارة العمل على أصوله الصحيحة وقواعده المرعية فهذا هو المطلوب منه، ولا يوصف بأنه متشدد. والشخص الذي لا يريد أن يخضع لنظام العمل طبق الأصول والقواعد المرعية فعليه أن يبحث عن مكان آخر. وأما هذا المكان الذي هو مكلف به ومطلوب من أداء العمل به وهو لا يريد ذلك لا مكان له فيه، هذا والمدير وهذا واجبه، دوره وواجبه أن يؤدي العمل على أحسن ما يكون، ويكون أيضا مديرا لموظفيه على أحسن وجه وأتمه غير مهمل له، فإن الإهمال ضياع، وخاصة إذا كانت هذه الوظيفة تتعلق بعموم حقوق المسلمين الذين يراجعون هذه الإدارة، أو حتى تتعلق بحق رجل خاص، وهذا أيضا أشد وأنكى. فلا بد من ضبط الأعمال ولا يتركوا الناس يسترسلون وراء أهوائهم. أحسن الله إليكم. في سؤاله الرابع والأخير يقول: هل تجوز الصلاة في الفروة المصنوعة من جلد الغنم الطبيعي حيث لا يعرف أين ذبحت وكيف ذبحت، وهل هناك طريقة لتطهيرها؟ أفتونا مأجورين. هذه الفروة لا تصل إلى هذا الحال وصلاح لللبس إلا وقد دبغت وهيئت، وإذا دبغت فقد طهرت، سواء كانت أصلها لذبيحة حلال أو أنه جلد ميتة. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دبغ الإهاب فقد طهر. وفي حديث ابن عباس أنه صلى الله عليه وسلم مر بشاة من ميمونة قد كانت ماتت، فقال: أنا أخذتم إهابها فدبغتموه فانتفعتم به، فدل ذلك على أن الدباغ يطهر هذا الجلد ولو كان لميته، فما دام أنه صار صالحا للبس معناه أنه دبغ وطهر ولا بأس من لبسه. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. هذه المستمعة أم محمد لها سؤال تقول فيه: فضيلة الشيخ، متى ينتهي وقت صلاة العشاء؟ لأنني أحيانا أنام ولا أستيقظ إلا الساعة 11 وأقوم بأداء صلاة العشاء، هل فعل صحيح وما توجيهكم؟ منتهى وقت صلاة العشاء قبل نصف الليل، إذا انتصف الليل فقد خرج وقت الاختيار لصلاة العشاء، ولذلك لا يجوز تأخير الصلاة إلى نصف الليل. قول النبي صلى الله عليه وسلم: وقت صلاة العشاء إلى نصف الليل. ونصف الليل ليس بالساعة 12 كما يهم بعض الناس، نصف الليل منتصف الساعات من غروب الشمس إلى طلوع الفجر الصادق، الفجر الثاني. كم منتصف الساعة؟ كم من الليل كله؟ 10 ساعات، منتصف الليل 5 ساعات، وهكذا طولا أو قصرا بحسب ما يمر به الإنسان في الأوقات المختلفة من
شتاء أو صيف، والمسلم يجتهد بأن يؤدي الصلاة في وقتها. ثم إن أفضل أوقات صلاة العشاء أن تكون في الثلث الأول، ومن صلىها في أول وقت أيضا فقد جاز وأجزأته صلاته. أحسن الله إليكم. هذا السائل يقول: قال الله تعالى: وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. ما معنى قوله تعالى آتيكم منها بقبس؟ قول الله عز وجل: إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس. المراد بالقبس هنا الشهاب من النار، فالشهاب من النار هو المراد بالقبس في هذه الآية. أحسن الله إليكم. هنا سائل آخر يسأل عن الديوث، يقول: ما معنى كلمة ديوث في الأصل؟ أفيدونا وجزاكم الله خيرا. الديوث هو الذي يقر الخبث في أهله، وذلك بأن يرى أهل بيته يفعلون الفاحشة ولا يمنعهم منها، ولا يغضب ولا يتنعر وجهه لذلك لقلة غيرته وضعف إيمانه. فمن كان بهذه الصفة فهذا هو الديوث. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. مستمع أرسل برسالة عبر جوال البرنامج يقول فيها: هل يجوز للمرأة أن تصلي وكفاها مكشوفتين في الصلاة؟ وجزاكم الله خيرا. واجب على المصلي ستر عورته في الصلاة بإجماع المسلمين، ولذلك من شروط الصلاة من شروط صحتها أن يستر عورته، الواجب سترها. والمرأة كلها عورة في الصلاة إلا وجهها، واختلف في اليدين، وستر اليدين للمرأة أثناء الصلاة أفضل وأحوط، فعلى الأخت السائلة أن تحرص على ستر يديها أثناء أدائها بالصلاة. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. مستمع يسأل ويقول: هل يجوز صبغ الشعر باللون الأسود علما بأن شعري فيه تقريبا 5 شعرات فيها شيب فقط؟ تغيير الشيب بصبغه سواء كان للرأس أو اللحية يجوز إذا كان التغيير بغير السواد، إذا كان التغيير بغير السواد، أما بالسواد فإنه لا يجوز. وبذلك في حديث جابر بن عبدالله رضي الله عنهما قال: جيء بأبي قحافة يوم الفتح إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكأن رأسه ثغامة يعني أبيض، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غيروه وجنبوه السواد. فدل ذلك على أن التغيير بغير السواد سنة، وأن التغيير بالسواد منهي عنه. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. المستمعة أم علي تقول في سؤالها بأنها نفست قبل شهر رمضان وجاء هذا الشهر المبارك، وفي اليوم 8 منه أتمت 46 يوما وهي نفساء والدم لم ينقطع عنها، فصامت ما تبقى من هذا الشهر. هل فعلها صحيح؟ وما توجيهكم لها في هذا الشأن؟ ما تراه المرأة في النفس من الدم بعد 40 لا يعد نفاسا، بل هو دم استحاضة، فتغتسل بعد 40 وتصلي وتصوم وتتوضأ لكل صلاة وتتحفظ من خروج الدم حتى لا يسير على ثيابها وعلى مكان صلاتها. أحسن الله عليكم. هذا مستمع صالح يقول في سؤال فضيلة الشيخ: أنا مغترب ولي قرابة السنة، وقد أجبرتني الظروف على الغربة وأنا متزوج، فهل علي إثم في ذلك أم لا؟ لا يجوز للزوج الغيبة عن زوجته أكثر من 6 أشهر إلا برضاها. ما روي عن عمر رضي الله عنه سأل ابنته حفصة: كم تصبر المرأة عن زوجها؟ فقالت: 5 أشهر 6 أشهر، فوقت للناس في مغازيهم 6 أشهر، يسيرون شهرا ويقيمون 4 ويسيرون شهرا
راجعين. ولذلك قال العلم أن الرجل لا يغيب عن أهله أكثر من 6 أشهر إلا أن تكون قد رضيت بذلك. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. هذا المستمع يسأل عن حكم مشاهدة المرأة للبرامج التلفازية في القنوات المحافظة مثل قناة المجد. لا بأس بذلك، فلا بأس بمشاهدة القنوات المحافظة التي لا تنشر المنكرات من السفور والفجور والفساد في العقيدة أو الأخلاق. نعم. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. المستمع أبو عبد المحسن يقول في سؤاله عن زكاة المال: كان لدي مبلغ من المال مقداره 100,000 ريال في الحساب، وهذا المبلغ ينقص بحكم النفقة والمعيشة، وقد وصل الآن إلى 30,000 ومضى عليه حول، ويزيد قليلا بحكم نزول الراتب عليه. سؤالي: هل على هذا المبلغ زكاة؟ وكم مقدارها إذا كانت الإجابة بنعم؟ تجب الزكاة في النقود إذا حال عليها الحول، والواجب فيها ربع العشر من واقع 2.5%. أحسن الله إليكم. محمد بخش مستمع يقول في سؤاله: عندي أغنام تقريبا عددها 20 رأسا، فهل عليها زكاة أم لا؟ لا زكاة فيه، لأن نصاب الغنم هو 40 رأسا، وهذه ليست سوى 20 رأسا. أحسن الله إليكم. أم خالد تقول: هل غسل الوجه بالصابون بعد الوضوء يبطل الوضوء أم لا؟ لا يبطل ذلك الوضوء. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. هذا المستمع يقول: فضيلة الشيخ، متى تطهر الحائض مع العلم بأن القصة البيضاء لا تنزل إلا بعد 10 أيام؟ علامات الطهر بالنسبة للمرأة الحائض يذكر ذلك أهل العلم بأحد شيء: النشاف أو القصة البيضاء. فما دام أن القصة البيضاء منتظمة لدى هذه المرأة فهي علامة طهرها. أحسن الله إليكم وبارك فيكم. هذا المستمع علي العملسي يقول في سؤاله: الوالد والوالدة متوفيان، فما واجبي نحو الوالد والوالدة بارك الله فيكم؟ من توفي والداه وأراد أن يبر بهما فوجوه البر بهما كثيرة، منها الدعاء لهما ومنها الصدقة عنهما. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من 3: صدقة جارية وعلم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. وأيضا من وجوه البر بالوالدين أن يبر بأصدقائهما، فذلك أيضا من وجوه البر لهما. أسأل الله عز وجل أن يعين هذا السائل وغيره المسلمين على البر بوالديهم وأهلهم، فإن الوالدين على الإنسان حق كبير جدا. أحسن الله إليكم وبارك فيكم وفي علمكم ونفع بكم الإسلام والمسلمين. بهذه الإجابة وهذا التوجيه المبارك نصل معكم أحبتنا الكرام إلى ختام هذه الحلقة من حلقات برنامجكم نور على الدرب. وقد أجاب عن أسئلتكم واستفساراتكم فيها صاحب الفضيلة الشيخ عبدالله بن محمد بن الخنين، عضو هيئة كبار العلماء وعضو اللجنة الدائمة للإفتاء، فشكر الله له. الشكر موصول لكم أنتم على طيب متابعتكم، ونسعد بكم وبتواصلكم وبأسئلتكم التي ترسل بها للبرنامج عبر الرسائل التالية. بإمكانكم إرسال رسالة جواب قصيرة على الرقم 05344700 أو رسالة فاكس على الرقم 01-405-7557 أو عبر البريد الإلكتروني للإذاعة azh22@gmail.com. حتى نلقاكم في لقاءات قادمة، تقبلوا تحية الزميل عثمان بن عبد الكريم الجوابر الذي كان معنا في الهندسة الإذاعية مسجلا هذا اللقاء، فشكر الله له. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نور على الدرب، برنامج يومي يجيب فيه أصحاب الفضيلة العلماء عن أسئلة المستمعين. اعداد وتقديم ياسر ابن محمد الشيباني. تنفيذ محمد بن سعيد الشمري.